الغاشي، شوكات كاع الغاشي. ربب بب ربب بب ربب بب. خلطت في la mairie داروا لي livret A، زوجوني زوجوني ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني الله يعطيني صبر. تروح البلدية تخرج كاش ورقة تصيب روحك مزوج. في هذا العدد نغلطوا لهذا الراجل اللي جا مع مرتو باش يدفع la mention تاع زواج. يا درا كيفاش حتكون la réaction ديالهم كي نقولوا له مبروك راك مزوج مع فله. ديري لي ماشي. واش بيك؟ هي ماشي انايا. سعيداني نسيمة ماشي مرتك مشيتيها. خويا je m'excuse، على بالك finalement دخلت في logiciel هكذا دير jugement معاها. زوج مرتو انا، انت مهبوله اختي. زوج سيد ولا مرتو deuxième هنايا. déjà جيت ندفع la mention. ايه effectivement خويا، على بها كي رحنا نديروك la mention غلطنا. دير jugement معاها خويا، مع هاد la jugement اختي راكي تهضري ربي يهديك يا اختي. كيف من نتزوج انا اللي حبايا مزوج كيما هذا اختي، على بالك اختي غلطه. ما قريتو غلطه. سيده مزوج غلطه. دير برك jugement، نحي هاد la mention، دير jugement. Je sais pas donc ça dépend في دار شرع واش يقولوا لك، est-ce que jugement تاع طلاق ولا jugement تاع لا. الله يهديك اختي وربي يهديك. وش بك؟ ما تعيطش ما تعيطش، قلق شاق انا ما نفهمش. ما تهضريش معايا انت تعرفيني؟ تعرفيني انت؟ ها راك ما تهضريش معايا. مكتوب راجلك. اعطيني اعطيني طلقي اعطيني اعطيني livret اعطيني. دوك الريكريوه هنا. ال victime ديالنا كان بصح كي زعف الطرطق على مرة. خويا même هادي درت لها مشكل، علاش راك تعيط؟ هذه جرت دار شرع. لازم jugement، عباك سيف نحيها داخل، لازم jugement. دوك لازم jugement، دوك وليتي تعرفي مع الاول كي ضربتي في ال système ما خممتيش، دوك وليتي تعرفي jugement. لازم jugement خويا. عطيني دقيقة، عطيني دقيقة، دقيقة نعاود نسيي داخل ونعاود دوك نعاود نشوف الداخل ونعاود نشوف. دوك أنا غلطة هادي صرات، الطفلة هادية تاني دوك يخرج لها هي تاني. ماشي défaut تاعي هما، ماشي أنا، défaut تاعهم ماشي تاعي. لا défaut تاعي. خويا الواحد ما يكونش غير في روحه. نتزوج بيا أنا، ما نتزوجش بيك، ما نقدرش بيك. كيفاش انت درتي dégât في système هادي؟ système لا غلط خويا ماشي أنا، système bugué. كيفاش باش نهضر؟ نهضر معاك بالعقل تقول لي ما كاش العقل، ما كاش على بالك كاش اللي يسدني. ما تضحكيليش اختي. ماشي نضحك لك خويا، ما كان غير nerveux خويا، parce que راك قاعد تعيط عليا. ماشي انا logiciel خويا. وراه chef service هذا راه عيطي راه عيطي chef service. اروح هنا خويا، اروح. اواه هذا ال victime وحده، ولو كان ما ندوهش للبيرو ونقولوا له caméra cachée راح يقلب علينا البلدية. واش ما caméra cachée خويا، caméra cachée. مرعش كيش قالت لي سموه normal انت يا. قالت لي خويا راح لدار شرع ودير jugement وشوف معاها تطلق. ما وقتاش انت بديتي تتقلق؟ كيما على بالك كي قلتي لها الطلاق او كيفاش ما عرفتش كاع واش ندير. صح طلق مرتك ال deuxième دوكا. انا افطركم ورمضان ان شاء الله تصوموا بصحة ولهنا ونعقوبه كل عام ان شاء الله. مدام صحة فطوركم ورمضان سعيد ان شاء الله وصحة عيدكم. ربب.